وهي دي يا جماعه فكره المراكز المتخصصه اللي احنا بننشئها، ان يبقى مركز متخصص مثلا في علاج الشخير. العيان بيكشف وبيعمل قياسات السمع وبيعمل قياسات كل حاجه وبيعمل مناظير، ولو في مشكله بقعده على الكرسي يعملوا العمليه بالبنج الموضعي او بالبنج الكلي لو محتاج، وهو قاعد على الكرسي ما اتحركش ما راحش ما جه، ما حجزناش في مستشفى، ما قعدش يومين ثلاثه، ما راحش عمل لي فحوصات قلب وسكر وضغط، ولا قال روح اظبط لي الضغط واظبط لي السكر وتعالى لي. الحقيقه هي دي ميزه المراكز المتخصصه، وهي دي ميزه الاجهزه اللي بتبقى موجوده في العيادات، ان احنا بنقدر بيبقى قدامنا ادوات كتير جدا بنقدر نستخدمها وبسرعه جدا في علاج الحالات، وخاصه الحالات الصعبه دي. طبعا انا عايز اقول ان يعني قصه الليزر قصه طبعا محتاجه تخصص دقيق، محتاجه شهادات، محتاجه عياده مجهزه، محتاجه حد معاه شهاده متخصص في علاج الليزر، العلاج بالليزر، سواء كان بشهاده او سواء كان بوجود الجهاز نفسه. اذا هي دي فكره المراكز المتخصصه.